سلم على أخوك. الكبد منتهي. المخدرات. أحاول تبسيط موضوع المخدرات وأثره على الدماغ ولماذا يؤدي إلى الإدمان. الإنسان العادي طبيعي لما يأكل، لما يجلس مع أصدقائه، لما يسوي رياضة، كل هذه أمور مهمة لبقائه. فمن حكمة الله سبحانه وتعالى أنها تخرج أو تفرز الدوبامين، والدوبامين هي مادة تؤدي إلى النشوة وإلى السعادة وإلى الشعور باللذة، ولكن هذه الأعمال تفرز الدوبامين بشكل سبحان الله بمقدار. كل شيء خلقناه بقدر، فتخرج كمية بسيطة على قدر احتياج الإنسان. هذا الإنسان العادي. الإنسان والعياذ بالله المدمن على المخدرات، عندما يتعاطى المخدرات تفرز نفس المادة الدوبامين، ولكن بكميات ضخمة جدا خارجة عن المألوف، وهذا ما يؤدي إلى النشوة العالية جدا اللي يحصل عليها والعياذ بالله متعاطي المخدرات، ويصبح لا يستمتع بالأمور العادية اللي الإنسان العادي كان يستمتع فيها. هو يبغى الرش، يبغى الكميات الهائلة اللي أفرزها الهيروين والعياذ بالله والكوكايين، فبالتالي تتلف المعادلة ونخرج عن التوازن الإلهي. من آثار أيضا المخدرات أنها تغير شخصيتك بالكامل. يعني عفوا، رحنا في سيليكون فالي مكان أيضا للمشردين، كثير من المشردين لأنواع مختلفة ولأسباب مختلفة. واحدة من أهم أسباب التشرد أنه الواحد والعياذ بالله يدمن على المخدرات، دمر حياته. الشاهد جاء واحد، وما كنا مسوي لقاء مع أحد تاني، جاء واحد كذا ببسكليته وبدأ يتكلم معانا، ولا هو فاهم إيش قاعد يقول ولا إحنا فاهمين هو إيش قاعد يقول، وشوفوا إيش قاعد يقول لأنه ما حتفهم إيش قاعد يقول. So why are you here? I'm here because I got stuck on drugs. So you got into drugs? Yes, I got caught up in drugs for 4 years. Whatever the wise you want to call it, but you ain't no better than these people are here because I'm these people that does drugs. هذا إنسان قد يكون إنسان محترم وذكي ولكن شوفوا ماذا تصنع المخدرات في الشخصية. آثار تخدير العقل. Are you still on drugs? Yes, I made you. You have some drugs? No, no, I've not. Well, no. You, whoever thinks that is recording me, because you don't want to record me because you know the truth. I have the truth. What's the truth? Reality. Who owns this world? Drugs. Drugs. Who made the drugs? Drugs. The system. California. White boys and whatever the Mexicanos and mestizos are the truth of the planet. I own this globe. So now it's your turn, Paula. Now it's
والعلماء في الغرب بدأوا يسووا تجارب علشان يشوفوا آثار المخدرات هذه على حتى الحيوانات، فسووا عدة تجارب الحقيقة. من ضمنها جابوا قطة حطوها في قفص وحطوا معاها فأر فتتجاوب بشكل طبيعي زي ما كل البسس بالفطرة تتجاوب مع الفئران. بعدين أدوا القطة مخدرات، فشوفوا كيف تغير تفاعل البسة مع الفار. صارت البسة تخاف من الفار من وراء المخدرات. يعطي انطباع ماذا؟ أنه المخدرات تغيب العقل، تغير الواقع الذي أمامك وتخليك تتعامل مع الواقع على أنه وهم. قضية كبرى الآن في الغرب وفي أمريكا تحديدا موضوع المروانة. المروانة الآن في توجه كبير وواضح جدا في أمريكا نحو تقنينه، بمعنى أنه يكون مسموح. وصل بهم الحال لدرجة أنه الآن في جامعة فاتحين جامعة مروانة يونيفرسيتي. طبعا شوفوا فصل عادي ومدرس وبعدين حاطط في الشاشة وفي نفس الحصة أصلا على يسارهم حاطين الزرعة وبيزرعوها Yeah, go ahead. Step in really quickly. Sure. People have been using cannabis for a very long time, just as they've been using alcohol. That is why That we're doesn't make it right. No, I'm not saying that it makes it Alcohol, right. I mean, Right. I have a big issue with alcohol, but but you you didn't know. answer me yet. Does it alter the mind or not? Yes, it does. What is this? Marijuana Why do you have it on your neck? is good. Why is it good? I'm a promoter. You're a promoter? Yeah, for the weed shop. You see nothing wrong in it. Nothing wrong with this. Zero. Zero. Not even one. Not even one. You don't see a problem that it messes up the brain, it plays Nah. with your conscious, it makes you... Happy. Happy release the pain. To legalize it. Legalize it, bro. legalize it, ها؟ يبغى أمريكا كلها تحشش. هذا هدفه في الحياة، هذا هدفه to legalize it، إنه يخليها قانونية. Smoking is good for The you. first two letters in weed. What does it say? We. Weed. We. We are all one. Yeah. If you were high, how will you develop a good, family, a future, a technology, advancement? How will you do that when you're high? أيضا الواحد سبحان الله يفكر إنه أو يحسب إنه المخدرات هذه بعيدة عنه، إذا في ناس تانيين تعاطوا أنا مالي، ولكنها قضية مجتمعية كبرى. ليه؟ لأنه اللي حيتعاطى مخدرات غالبا إيش حيكون؟ حيكون واحد من المجتمع، دكتور، رياضي، طيار، واحد بيبني لك عمارة. وإذا صار خلل في أدائه سيؤثر على مين؟ على كل من يتعاطى معه والعياذ بالله. طيار محشش. فأنت هل ممكن تركب طيارة وأنت عارف إنه الطيار محشش بس للناس اللي يقولوا إنه ما له أثر وإنه كويس وإنه ما في مشكلة وخلاص اسمحوا فيه؟ وهذه بالمناسبة توجهات موجودة في بعض الدول العربية. الآن الحشيش عادي، صار يقولوا عادي، صار عادي أكثر من السجاير، والناس لا ترى فيه مشكلة. هذه المصيبة، لا ترى فيه مشكلة. هل ممكن تدخل على عملية؟ تخيل قبل لا تدخل والله تشوف الدكتور يقول لك معلش بس رايح ادي بس كذا حشيشة على السريع وبكره دحين حنسوي لك العملية. هل حترضى؟ في أمريكا تخيلوا بنت مراهقة عندها رضيع عمره 5 شهور، حطته في الكرسي حق البيبي وبعدين حطته فوق سقف السيارة ونسيت ودخلت سيارة ساقت والبيبي فوق السقف على الكرسي ولا دارية. اكتشفوا انه هي وصاحبها كانوا قاعدين يحششوا. Mother under arrest charged with aggravated DUI and child abuse. اي تغييب هذا للعقل، اي ستر للعقل، اي تخدير للعقل اللي يجعل الام تنسى رضيعها فوق سيارة. في أسوأ من كده. فإحنا هنا في هولندا، واحدة من الدول التي تسمح أصلاً المروانة، ما هي ممنوعة فيها، فحنسوي اختبار سواقة لواحد هولندي قبل وبعد عشان نبين أثر ذلك على العقل. Okay, you're a good driver? I'm an experienced driver. We're gonna see the experience now. يلا, let's do that. We'll see. Okay. Thank you. يلا, let's do it. بسم الله. هذه التجربة الأولى مع روبرت، وهو طبعاً في كامل قواه العقلية بدون أي شيء يخامر العقل ويسكره. المفروض يمشي أظن على سرعة 60 كيلو وحيبدأ من اليسار. ما شاء الله. زبطت. Good. Yeah. What speed was that? Approximately 50. 55 kilometers. طيب الآن روبرت حيروح يسوي اللي حيسويه. طيب المفروض أنه يعدي الزجزاج زي ما كان، إذا ما كان في تأثير، بنفس السرعة 50 كيلومتر في الساعة.
اوكي طيب نكتفي بهذا القدر. طبعا شر البلية ما يضحك. الموضوع هنا قاعدين نضحك انه شوف ايش سوى في السيارة وكذا، ولكن هذه فيها ارواح ناس. That wasn't that good, was it? No, that wasn't very good. So you see the pawns coming at you and you think, no, I have to avoid them. But you are, in the beginning, too late. Yes, that's what I mean. And I'm very glad it's a pawn and not a kid or a child. When you are too late. So yeah, it's a lesson. لذلك هذا أثر مخامرة العقل. الغرب اليوم عنده مشكلة كبيرة في المخدرات لدرجة يعني أنه منتشر لدرجة أصبح اليوم لا تكاد توجد عملة بريطانية، الباوند البريطاني ما في ولا عملة في بريطانيا إلا وعليها آثار كوكايين والعياذ بالله. رحنا على معمل حنسوي اختبار الآن لعدة عملات. 10 here. فكم تتوقعوا من العملات هذه؟ Red color is cocaine. So every single one of those banknotes had some sort of cocaine on it. All of them. All of them. And that's something we would expect to see. The 10. Yep. So the 99% of all banknotes in circulation in the UK will have some sort of trace of cocaine on them. واو. طبعا هذه مو معناها انه كل الشعب بدخن او بشم كوكايين، هذه بس معناها انه الموضوع منتشر لدرجة انه لو في 10 او 20% من الشعب بيتداول هذه العملات وبيستخدمها للشم، حتلاقيه بعدين وصلت لدرجة انه خلاص انتشر في كل العملات. جبنا عملة عربية ايضا بالصدفة، يعني ما كان عندنا عملات، رحنا شفنا الشباب مين عندهم عملات فشفنا عملة عربية، عملنا اختبار على 10 منها. ليش السسبنس ده؟ You're creating some suspense. I am. Some of them did have cocaine on. How many? Wait a second. Take your time. Take your time so we can get أرقام صح. الله يخليك. هوا. 5 I would say. 5. طبعا هي مشكلة مخدرات موجودة في العالم العربي كله، ولكن النسب. وطبعا 5 مو معناها انه نص 50% من الناس، ولا 10 من 10 معناها انه كل الناس، ولكن معناها انه الموضوع مستخدم ومتداول. How you doing? What's up with you? What's up with you? I turn up. I turn up. You want to become a star? I am a star. And then Have a nice time. Shake hands and be friendly. I didn't know Hey. what's that? Are these No, this. this is a spillerella. Spirulella? What does that do? That don't do nothing. Anyway, I do this for real. What is this? Action, man. I did my part. This is his turn. I don't know, I'm asking. They smoke weed. Hollywood. But what is this? You didn't tell me. Hollywood. These is being sponsored by No, Drake. this. They sponsor me. This is Sprillerilla. This is Sprillerilla. It ain't smoke. It ain't nothing. What? This is what? We just. احنا بعدنا عنهم لانه شكلهم بدات شويه توتر منهم، واحد منهم بدا يسوي حركات غريبه كذا، واضح انه كان اخذ شيء يعني ما هو طبيعي، كان اخذ شكله مروانه ولا حشيش ولا شكله مسطل، يعني اللابس ابيض كان. والمخدرات بشكل عام الدولة لا تستطيع أن تمنع أكثر من 15% من المخدرات الداخلة إليها، وبالتالي علاج المخدرات لن يأتي فقط بدولة تمنع هذه المخدرات. أساس علاجه الأسرة والفرد وليس الدولة، لأن الدولة مهما حاولت تمنع التهريب سيحصل. الأسرة عليها دور كبير جدا جدا. الأب والأم عارفين أولادكم فين بيروحوا، عارفين متى بيرجعوا، عارفين من أصحابهم ولا لا. هل الأب والأم في علاقة يومية مع الأولاد إنه يبدأوا يلاحظوا إنه الولد في شيء غلط، في علامات ومؤشرات إنه الولد بدأ يتعاطى؟ مع الأسف الله يحمي الجميع. العالم العربي عنده مشاكل كثير في موضوع الحشيش، وحضرتك محامي هنا، إيش شايف؟ هنا لو جبنا 100 شاب عملنا له تحليل هيطلع منهم 95 بياخدوا برشام. في الحي ده؟ في الحي ده. انت ممكن تبقى ماشي في الشارع دلوقتي بالليل تلاقي واحد ماشي مبرشم. عادي بقى حاجه انا بعتبره دلوقتي افظع من السرطان. سيادتك تعالى هنا اي فرح تعالى شوف فين الاسم اللي بيغطيه. طبعا موائد مخدرات. طبعا الحشيش كان ايضا في تاريخ العالم الاسلامي مع الاسف في فترات الانحطاط، كانت من علامات فترات الانحطاط انتشار الحشيش. نتكلم على 1800 1900 فترة انحطاط كبيرة للعالم العربي، وفترة خمول وكسل وعدم إنجاز وهمشنا.
همشنا في التاريخ العالمي. كتاب ابن البيطار وهو من أشهر يعني الأطباء المسلمين، كتاب اسمه الجامع لقوى الأدوية والأغذية، تحدث عن نبتة القنب وفوائدها، ثم قال ويوجد نوع ثالث القنب الهندي، ويقول ويزرع في البساتين وتسمى الحشيشة، وهو يسكر جدا. سبحان الله، استخدم تعبير السكر. ليه؟ لأنه مفهوم المسلمين الأوائل لأي شيء يغيب العقل يندرج تحت المسكر أو الإسكار، وقلنا السكر معناها شيء يغلق العقل، أي شيء يغلق العقل ويغيبه يسمى مسكرا. وبالتالي كان التعبير عن الحشيش زمان أنه مسكر، وهذا تعبير نريد إعادته في العالم العربي اليوم. وقد استخدمه قوم فاختلت عقولهم. استخدمه قوم فاختلت عقولهم. الآن في توجه في بعض الدول الإسلامية بدون ذكر أسماء إلى تقنينها بحيث أنها تصبح قانونيا مسموحة، ما تصبح ممنوعة، وفي تداول في البرلمان الآن في إحدى الدول أنه تصبح مسموحة واستخدامها يكون بشكل عادي. بعض الناس الذين يعني يجادلوا من أجل الجدال يجي يقول لك طب يعني ربنا ليه حط الحشيش ده في الأرض؟ ليه النبتة هذه موجودة؟ أكيد علشان نستفيد منها ونروق. لا، هي صح علشان نستفيد منها، ولكن مش علشان نستفيد منها بأننا نغيب العقل ونستره. جولة سريعة على استخدام هذه النبتة، وسبحان الله الحكمة الإلهية من خلق نبتة القنب. فهنا مثلا عندنا النبتة لما تخرج وبعدين يطلعوها من المحاصيل من الأراضي الزراعية، خشب وألياف. الألياف تستخدم للملابس. ألياف القنب يستخدم للملابس، وبيطلع منها قماش كان هو المصدر الأساسي لللبس في أوروبا. أنواع أيضا مختلفة من القماش، وتشوف القماش كيف يتميز بقوته، لأن الألياف اللي بتخرج من نبتة القنب أقوى بكثير من الألياف التي تخرج من نبتة القطن. وهذه أيضا جزم، وبتتكلم على ماركات مشهورة، يعني أديداس بتسوي جزمة من هذه النبتة، لوي فيتون بسوي برضو جزمة من الموضوع، شنطة إيف سان لوران، كلها مصنعة من هذه النبتة. استخدام أساسي جدا كان زمان الورق، كان من أهم مصادر الورق نبتة القنب. الباخرة كان كثير من الأدوات اللي فيها مستخدمة نبتة القنب، الشراع، الخشب، حتى الحبال، مصدر ممتاز للحبال القوية أيضا هذه النبتة. حكم كله لفائدة البشر، كله لخدمة البشر. والآية تقول وما خلقنا السماء والأرض وما بينهما باطلا. الله لا يخلق شيء باطل، الإنسان هو الذي يحول الحق إلى باطل بسوء استخدامه، وبالتالي كل مخلوقات الله خلقت بالحق وللحق ومن الحق سبحانه وتعالى، بما فيها نبتة القنب. هذه خلقت لخدمة الإنسان، ممكن يستخدمها في كل الأشياء اللي شفناها هذه، ولم تخلق للباطل. طبعا النتيجة النهائية دمار شامل للإنسان. وهنا في المتحف حاطين صور قبل وبعد لناس كثير كانوا مدمنين بعد عدة سنوات من استخدام بعض المخدرات. هذه صورة لسيدة، شوفوا تغير شكلها خلال فقط 9 سنوات، كيف كان شكلها وهي عمرها 28 وانتهى بها الحال وهي عمرها 37 سنة. سبحان الله، وعمرها 37 كأنه واحدة عمرها 60 سنة. واحدة من أهداف الحلقة أنه نؤصل ونروج ونذكر نفسي وذكر المشاهدين في دورنا في هذه الكرة الأرضية. دورنا الترويج لاستخدام كل نعم الأرض في إعمار الأرض وليس في هدمها. الله سبحانه وتعالى يقول ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى، الصراط المستقيم هو لسعادة البشر وليس لشقائهم. نداء منا إلينا يجوب خواطرنا، إن أحسنا أرحنا عتاب ضمائرنا، ألسنا أحق بقلب سعيد، أما آن للروح أن تستعيد عهدا جديد، فما السير في الخير إلا اختيار، وما الخوض في الشر إلا خيار، إليك القرار. لا لن يغير حالنا إلا نغير أنفسنا، هي سنة في كوننا والله قد
وتغدو رفاة ويبقى الآثار. فلا تنتظر من الآن، كن ما تريد لغد، وحسن وغير إلى أقصى حد. هلما بجد يا ربنا، اهدنا الصراط المستقيم. خواتر 10